أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل أفلا تتقون. سيقولون لله. قل أفلا
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون الله. ما شاء الله. سيقولون الله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل فأنا تسحرون. قل فأني تسحرون. وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون الله. قل فأنا تسحرون. قل فأنا تسحرون. وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل فأنا تسحرون. وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل فأنا تسحرون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. قل فأنا تسحرون. قل فأنا تسحرون.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالي عما يشركون صدق الله